راه vraiment فنيته. بحال يلا خارج غير شويه، ياك؟ داكشي صغيور ورقيق وما ما كتحسيش به نهائيا. الله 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 الله! بعدا كنتي كتعرفي قبل الزواج ولا الزواج د العائله؟ هو ماشي هو، دابا نكون صريحه، ما غنعطيش بزاف ديال les détails حيت عارفه ان صحاباتي متبعين، donc mais هو زواج مصلحه. هو زواج مصلحه. بصراحه. اش كنتي كتسناي؟ كان زواج كيفاش؟ بنتي لي انت مزوجه في الامارات ولا في السعودية وطحتي في شي لا، non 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 non، ماشي امارات، ماشي السعوديه، ماشي من هاد انا برا المغرب، ماشي في المغرب ولكن ماشي في دولة عربيه. صافي، ندوزوها لك، ماشي مشكل. وهذا براني؟ فاش كنقول زواج مصلحة يعني ما كانش حب، فهمتي؟ ما صافي، راك خديتي يعني على قد ما كنتش نيتك. كنبغي، يعني تعرفت على داك الانسان، بان لي انه انسان مزيان، قلت نتوكل على الله. يعني ما كنتش كنبغي، قلت بانوا لي فيه الشروط الملائمه، قلت bon، هذا الانسان غادي يقدر يعيشني في واحد المستوى اللي حسن. توكلت على الله وتزوجت به. جا تزوج بيا ديك الساعه، جا المغرب تزوج بيا وكل شيء، حيت انا من واحد البلاصة في المغرب اللي عندنا ديك ليلة الدخلة شوية مهمه. في شكل، يعني ما تقدريش انك يدخل بك شي واحد ما داكش مثلا لدارو. بالنسبة لينا عيب، عيب بزاف انك يدخل بيك. donc ما في العام الاول ما دخلش بيا، يعني كيجي كلشي ما دخلش بيا. تعطلوا عليا الوراق باش انهم يخرجوا، حيت هاد الدولة اللي انا فيها كيتعطلوا بزاف الوراق باش انهم يخرجوا. هو واخا ما كيكون زعما كيتحلفش عليك في التليفون، ما وراك تصويرتو، ما وراك فيديو ديالو في الدوش، ما تحلف عليك، ما تنهد عليك، ما قال لك ناري انا بغيت لا. ندير لك، نفعل لك، ندير لك. نهائيا. ايوا راه red flag. لا. هذاك. كيفاش؟ راه red flag ان مرتو ما كيقولش لك ناري بغيت ندير لك ونفعل لك وندير لك، وتبقاو تشهاو على بعضياتكم في التليفون. au moins اللعب، au moins اللعب، واخا ما يدخلش بك، au moins غتلعبي شوية. داكشي ماشي صراحة بحال داكشي، ماشي بحال داكشي ديال المغاربة ديالنا، مثلا يقول لك غنشدك وندير لك. non، ما كانش داكشي صراحه. داكشي كان متافه مبرهش، يعني ما كنتش كنحس vraiment باللي هكا باللي عنده ديك الرغبة ديال انه يدير معايا هادي ويدير معايا هادي، ما كنتش كنحس بها صراحه. ايوا راه مشكلة هادي، ماشي مشكل، d'accord. donc انت كنتي باغا تصوفي راسك وتمشي لديك البلاد يدير لك الوريقات ديالك، زواج win-win. ايوا الزواج win-win هي المفاجاه. ايوا واش درتي من بعد ملي لحقتي على راجلك، ياك؟ اه، المهم بدا العام الاول، قلت لك ما درنا حتى شي حاجه. العام الثاني فاش وصل بقى لقيتو انه في، المهم انا بواحد الطريقة معينة قدرت انني ندخل les réseaux sociaux ديالو كاملين، يعني كنشوف اي حاجة كيديرها. لقيتو انه داوي مع شي واحد من عائلته وقايل ليه ان مراتي حكا مراتي ما باغاش تنعس معايا وهادي، وانا ما عرفتش، حيت بين قوسين هو متدين، انا ما بغيتش نبزز عليها وهادي، وما عرفتش شنو ندير، وانا زعما عام هادي وانا مزوج بها وكذا. وانا حيت المهم فكرت، قلت هذا دابا الا بقى كيفكر بهذه الطريقة غير اللي يقول ليه راسو شي نهار يقطع عليا ويحبس ليا الوراق ونصدق انا ما انا مزوجه ما انا مطلقه. قلت au cas où مثلا جا وبغى يدير معايا شي حاجة راه غادي نقول ليه صافي ماشي مشكل، يعني ما غنبقاش كاع نفكر بديك الطريقة ديال راه اللي نتدخلها وداك التخربيق. فاش جا المغرب، عاود جا المغرب المرة الثالثه، حيت في العام الاول جا جوج مرات، العام اللي من موراه جا المرة الثالثه. المهم باش اننا نديرو داكشي، عرفتي بكثرة الصدمه، بكثرة الصدمة بكيت، vraiment بكيت. داكشي كان صغير بزاف. كنت باقا بنت؟ اه، بنت. وكي كنت درتي؟ بنت انا، حيت من كثرة ما تيقتش بلي بصح هذاك هو الحجم ديالو. داكشي اللي قست بيدي باش نتاكد، قست بيدي باش نتاكد. ما عرفتيش واش يدو ولا ديال، فهمتك. ما عرفتش واش داكشي هو ولا شي حاجة اخرى، وكنقول اش هادشي، ما تيقتش. وشافك تصدمتي؟ الا كان ظلام. وهو داير راسو بحال ما وقع والو، ياك؟ اه، داير راسو بحال ما وقع والو، بحال الامور عاديه، بحال ما كاين والو. ايوا. المهم انا ما قلت حتى شي حاجة صراحه، ما قلت حتى شي حاجه. ياك ما هكا هو؟ ما عرفتش. لا، ياك ما هو ما هكا؟ قلت حتى شي حاجة زعما. اسيوي. ما عرفتش. دابا نقول لك شنو قالت لي الطبيبة من بعد، حيت الطبيبة حتى هي فاش شفت الطبيبة قالت لي راه possible انه اصلا ماشي راه gay ولا شي حاجة وباغي يخبي على عائلته. ودار بك السبه وتزوج. ما علاقة تفريته قدوكا ب gay؟ ما كاين حتى شي. كيفاش؟ ما كاينه حتى شي علاقة بين القياس ديال الفريته مع gay ou pas gay، ما عندها حتى علاقه. حيت المشكل حتى انه ما كيطلبش انني ندير.